بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 11. تدريبات على السكون. همزة فتحة نون سكون أن. تا فتحة تا. أنت. همزة كسرة ها سكون إه. دال كسرة دي. اهدي. با فتحة عين سكون بع. دال ضماد بعد. با فتحة طا سكون بط. شين فتحة شا بطشة. سين فتحة عين سكون سع. يا فتحة يا سعي. كاف ضمة نون سكون كن. تا ضمات كنت. لست. أمر. بردا. جمعا. حبل. خسر. خا فتحة لام سكون خل. قاف فتحتين قن. خلقا. سبحا. سبقا. شين فتحة همزة سكون شأ. نون ضمتين نن. شأن. صبحا. ضبحا. عبدا. عدن. عشر. عصف. غرقا. غلبا. فصل. قدحا. قضبا. كأسا. كدحا. لغوا. مسك. نخلا. نشطا. نفس. نقعا. يسرا. همزة فتحة با سكون أب. قاف فتحة ألف صغيرة قا. أبقى. تا فتحة را سكون تر. ضاد فتحة ألف صغيرة ضا. ترضى. تنسى. يخشى. يسعى. يتلو.
يدعو تجري يهدي يغني همزة فتحة لام سكون ال قاف فتحة تا سكون قت القت أمهل اقرأ فارغب فا فتحة نون سكون فن صاد فتحة با سكون صب فانصب